دابا من هاد الشيء كامل هو كنهضروا حنا غير على ثقافة الاعتراف. راه ماشي حيت انت مول الطاكسي راك واكل الطرقان، لا حبيبي، لا الكبيده، لا الزوين ديالنا. راه انا تنفيق تلقاني مع 9 الصباح، تنبقى حتى 11 الليل. الا انت كنتي كتخدم غير نص النهار، انا راه عندي النهار كامل ما كندخل لا recette على حتى حاجه. عائلتي كلها في الطاكسيات حافظه هاد الشيء. راه بابا يلاه بدا شوية سوقانو كيتقاد، بابا مع كان كيسوق في الطاكسي سوقانو يلاه شوية بدا كيتقاد، وباقي داك ال vice ديال صحاب الطاكسيات. بحال دابا ندوي مثلا على، كنظن كاع الناس اللي كيسوقوا كيعانيو من هادشي، كتكون غادي ورا طاكسي، كتبان ليه client، هو ما كيضربش عليها من بعيد، تبان ليه client غيوقف في اليمين، غتجي غتقابل معاه، غيهز عليك يديك، سير في حالك، سير. انا شنو غدير؟ حنا كنقول لك ثقافة الاعتراف. غلطت غلطت، ماشي غتضرب فيا غتسناني تنتقابل معاك، غادي نبان لك مرة غتعايرني. لا حبيبي، نحنتك والله تنحنتك.